العدسات، يا ترى العدسات البرايم ولا العدسات الزوم؟ عمرك سألت نفسك هو ليه المصورين بيبقى عندهم عدسات كتيرة وليه بعضها بيبقى غالي جدا وليه بعضها بيبقى رخيص؟ لو انت مصور او صانع محتوى جديد وعايز تعرف ايه الفرق بين العدسات وايه العدسات البرايم وايه العدسات الزوم ومين فيهم احسن ومين فيهم ارخص، في الفيديو ده هوريك وبالطريقة العملية الفرق بين العدسات وبعضها من حيث جودة التصوير، وليه بعض العدسات بتبقى غالية وفي عدسات رخيصة، وهل في فعلا فرق في الجودة بين الاتنين، وانهي نوع عدسة ممكن تحتاجه في الشغل بتاعك سواء بتشتغل شغل احترافي او بتعمل محتوى اونلاين. ايه هي العدسة وايه انواعها وازاي بتأثر في التصوير؟ ايه هو الزوم لينز وايه هو البرايم لينز وايه الفرق ما بينهم؟ وازاي تعرف ان العدسة دي مناسبة لشغلك ولا لا؟ في الفيديو ده هنجاوب على كل الاسئلة دي، وفي الاخر اقول لك تختار العدسة المناسبة ازاي. طب ايه هي العدسة؟ خلينا نعتبر العدسة أكنها العين اللي الكاميرا بتشوف بيها، وزي ما اتكلمنا في الحلقة دي عن فتحة العدسة وتأثيرها في التصوير، هنتكلم النهاردة عن أنواع العدسات وتأثيرها على جودة الصورة. فالكاميرا من غير عدسة مش هتطلع صور، لأن العدسة هي اللي بتتحكم في كمية الضوء اللي داخل الكاميرا عن طريق الابشر او فتحة العدسة، وبتتحكم في الفوكس او تركيز الصورة، وبتتحكم في الفوكال لينث او البعد البؤري. انت عارف انك لو استخدمت احسن كاميرا في السوق بس عليها عدسة تعبانة هتطلع صور تعبانة، والعكس صحيح. لو استخدمت كاميرا عادية ومعاها عدسة محترمة هتطلع نتائج محترمة، وده معناه ان العدسة اهم من الكاميرا. عشان كده هتلاقي في بعض الأحيان العدسة أغلى من الكاميرا. فلما تشتري كاميرا جديدة ما تشتريهاش مع كيت لينس أو العدسة اللي هي بتيجي أوتوماتيك مع الكاميرا، وهقول لك ليه بعد شوية. العدسات نوعين، عدسة برايم أو عدسة زوم. طب الكلام ده معناه إيه؟ العدسة البرايم هي العدسة اللي ما فيهاش ولا تقريب ولا تبعيد، هي عادة ثابتة والكادر بتاعها أو البعد البؤري في نفس الوقت ثابت. أما العدسة الزوم فهي عدسة متغيرة، ممكن تقرب أو تبعد الصورة وفيها بعد بؤري متغير. يعني أنت قصدك العدسة الزوم والعدسة البرايم واحدة فيهم دي اس ال ار والتانية ميرورلس؟ يا عم أنت كده عكيت الدنيا خالص. إيه علاقة الميرورلس كاميرا أو دي اس ال ار بالعدسات؟ الدي اس ال ار او الميرورلس كاميرا هي نوع الكاميرا، ملهاش علاقه بالعدسات. العدسات بتبقى حاجه خارج الكاميرا. خلينا نرجع لموضوعنا. طب مين احسن؟ زي ما بقول دايما مفيش حاجه اسمها احسن واوحش، في حاجه اسمها احسن لمين واحسن في ايه. البرايم لينس ميزتها دايما انها عدسه صغيره وخفيفه، عكس الزوم لينس اللي دايما بتلاقيها كبيره وتقيله. البرايم لينس بيبقى فيه ميزة تانية ان العدسة بتاعتها فتحتها واسعة جدا، وده بيخليها تصور احسن في اللو لايت فوتوغرافي او التصوير الليلي، واحسن في تصوير البورتريه لو بتصور ناس وعايز تعمل عزل كويس للخلفية، او بتصور ستريت فوتوغرافي اللي هو تصوير الشارع. وكمان هتلاقي البوكا او ضبابية الاضاءة في الخلفية بتبقى حلوة جدا في العدسات البرايم. طب امتى بقى نستخدم البرايم لينز؟ البرايم لينز مميزة جدا في تصوير البورتريه أو تصوير الأشخاص، أو الستريت فوتوغرافي اللي هو تصوير الشوارع، أو في اللو لايت فوتوغرافي التصوير الليلي اللي بيحتاج فتحة عدسة واسعة عشان تقدر تصور بيها أحسن في الإضاءة الخافتة. ورغم إن العدسة البرايم مش عدسة مرنة فما تقدرش تقرب بيها وتبعد، إلا إن هي عادة جودتها أحسن من الزوم لينز. وعلى فكرة معظم تصوير الافلام بيصوروها ببرايم لينز، طبعا بيستخدموا ساعات الزوم لينز بس الغالبيه العظمى ومعظم المشاهد بتتصور ببرايم لينز، وده عشان لو في مشهد وبيصوروا بكذا كاميرا فبيركب برايم لينز نفس النوع في كل الكاميرات عشان لما تاخد التصوير من كذا زاويه يحافظ على نفس جودة وألوان ووضوح الصورة. أما بقى بالنسبة للزوم لينز فميزتها الأولى هي المرونة، فأنت وأنت واقف في مكانك تقدر تقرب وتبعد الصورة من غير ما تروح لغاية المكان. فدي ممكن تبقى كويسة جدا في تصوير الأحداث الرياضية، إن أنت واقف مثلا بره الملعب وعايز تصور اللاعب اللي هو بعيد عنك جوه الملعب فبتعمل زوم إن، أو في الوايلد لايف أو التصوير الحياة البرية لو أنت في غابة مثلا وعايز تصور أسد أكيد مش هتروح جنبه تصوره. في ميزة تانية كمان في الزوم لينز إن فيها كذا فوكال لينث أو كذا بعد بؤري. فمثلا في عدسة زي دي هي عدسة البعد البؤري بتاعها من 24 ملم لغاية 105 ملم، فهي بتاخد فوكال لينث او بعد بؤري مختلف. ال 24 بتعتبر وايد لينس، في الوسط هتلاقي فيها 50 ملي وده الستاندر زي العين الطبيعيه ما بتشوف، وفي نفس الوقت لو عديت ال 80 ده هيبقى تيلي فوتو لينس لو بتصور حاجه بعيده عنك وعايز تجيبها قريبه وواضحه. فالعدسه الزوم هتديك فرايتي كبيره اكن مع كذا نوع عدسه في نفس الوقت، وبتديك بدائل كتيرة جدا. ده بيبقى على حساب الجودة. طبعا في عدسات كويسة بتبقى زوم لينز، بس في عدسات كمان بتبقى رديئة جدا زي الكيت لينز اللي قلنا عليها من شوية.
مشكلة الكيت لينز في حاجتين، هي بتبقى عدسة زوم عادة بتيجي مع الكاميرا بس بتبقى جودتها أقل بكتير من أي عدسة تانية، ففي الآخر نتيجة التصوير مش هيطلع أحسن حاجة. فنصيحتي ليك لو هتشتري كاميرا بالكيت لينز، لا اشتري كاميرا لوحديها واعمل حسابك في ميزانية تانية للعدسة اللي هتجيبها وتشتغل معاك، لأن عدسة عادة بتاعة الكيت لينز بتبقى أقل جودة من أي عدسة بتشتريها لوحديها، سواء كانون سواء سوني سواء أي نوع تاني. الكيت لينز ما بيبقاش أحسن حاجة. وفي نفس الوقت لازم تعرف انت عايز تصور ايه. فلو بتصور مثلا حاجة زي العقارات فانت عايز حاجة عدستها واسعة، يعني مثلا 24 ملي 18 ملي، انت عايز تجيب المساحات وتبينها اكتر فهتصور بعدسة واسعة. اما بقى لو بتصور سبورتس او وايلد لايف او دوكيومنتري هتلاقي العدسة الزوم لابد تبقى موجودة معاك عشان المرونة وسهولة الوصول للحاجات البعيدة. ففي الاخر ممكن نعتبر ان الزوم لينس هي احسن حاجة من حيث المرونة والتنوع، والبرايم لينس هي احسن حاجة من حيث الجودة ودقة الصورة والالوان. وعلى فكرة ارخص واحسن عدسه العدسه ال 50 مللي اللي بيسموها بره النفتي 50، ودي بتبقى 50 مللي 1.8 فتحه عدسه واسعه، وتبقى ممتازه في تصوير البورتريه، تصوير الشارع، التصوير الليلي. البوكه بتاعتها ممتازه، العزل بتاعها ممتاز، وفي نفس الوقت ارخص حاجه موجوده في السوق. فدي تعتبر احسن عدسه قيمة مقابل سعر. وفي الآخر لو أنت هتستثمر في كاميرا فلازم تعرف إنك مش هتستثمر في جسم الكاميرا بس، هتستثمر أكتر في العدسات، لأن من غير عدسة كويسة مش هتعرف تطلع نتائج كويسة. فمش لازم تجيب أحسن كاميرا في السوق، ممكن تجيب كاميرا عادية وتركب لها عدسات كويسة تديك نتيجة أحسن من لو ركبت عدسة عادية مع كاميرا جامدة. لو عايز تعرف اسعار العدسات وانهي العدسه الكويسه اللي ممكن تجيبها وفي نفس الوقت بسعر كويس جدا، اكتب لنا في التعليقات تحت، ممكن نعمل حلقه كامله عن اسعار العدسات واحسن اسعار وتجيبها منين. ولو عايز تعرف اكتر ازاي تصنع محتوى وتصور صح شوف الحلقه دي. ولو عجبك المحتوى ده يا ريت تعمل لنا لايك وتشترك في القناه وفعل الجرس، ده بيساعدنا ان نعمل فيديوهات اكتر في المستقبل. ونشوفك الحلقه الجايه.